الحمد لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين وغرس حب العرب ولغتهم في قلوب المسلمين، والصلاة والسلام على النبي العربي المبين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. صدق الله العظيم وصدق صاحب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أيها الإخوة، إنه لمن العفة والسعادة والسرور أن وفقني الله تعالى لأن أقوم بين أيديكم وألقي أمام حضراتكم خطبة وجيزة حول أهمية اللغة العربية، فإنها لسعادة غامرة وشرف كبير ومنة عظيمة وفرصة سعيدة، وأسأل الله تعالى بأن يجمعنا في جنات النعيم كما جمعنا في هذه الحفلة المباركة. إخواني المتماسكين في الله، لا غرو أن اللغة هي الطريقة الوحيدة المنفردة للتعبير عما في ضمير الناس، وفي العالم يكثر من 200 لغة، ومن أشهرها اللغة العربية، وهي لغة عالمية، وهي من أصلح اللغات وأغناها وأشرف اللغات وأوسعها ومعناها، فإن اللغة العربية لغة الإسلام والمسلمين ولغة القرآن والسنة، وبها نزل القرآن الكريم، وبها تقدم خاتم النبيين. وكما أنها لغة القرآن والسنة، فكذلك هي لغة العلوم الإسلامية من الحديث والتفسير والفقه وغير ذلك من الفنون الإسلامية. إخواني المتحدثين في الله، إن اللغة العربية لها أهمية عظيمة لا تقل بالكلمة ولا تنتهي، وكفائها مجالة وكرامة وشرفا أن الله تعالى اختارها فيما بين اللغات بأشرف كتابه ولآل رسوله، وليس هناك لغة أحرى وأكثر للتعليم والتعلم إلا اللغة العربية، وليس هناك لغة أكثر بها لأنها مفتاح علوم القرآن والسنة. يا بعض العلماء، إن اللغة العربية أهميتها زائدة من القرآن والسنة وبآثار الصحابة وبأقوال العلماء. فقال الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال تعالى في مقام آخر: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. فهذه الآيات القرآنية تدل على شرف اللغة العربية وعلى كرامتها، لأن القرآن هو أفضل الكتب الإسلامية وقد نزل باللغة العربية. وقال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال في مقام آخر: تعلموا العربية فإنها تزيد في العقل والمروءة. وقال في مقام آخر: تفقهوا في الدين والسنة وتفقهوا في العربية. فهذا يدل أن من أراد أن يتفقه في الدين والسنة فلا سبيل له إلا تعلم اللغة العربية. وفي الطرف الآخر قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: إن اللغة العربية من الدين وتعلمها حق واجب. ويا معشر العلماء، ظهرت علينا بطلوع الشمس وبدت علينا بطلوع الشمس أهمية اللغة العربية، ولا بد لنا أن نجتهد جهد المستطيع في تعليمها وتعلمها ونشرها وإتقانها وتحصيل ملكة لغوية فيها. ولا بد لنا أن نغرس في قلوبنا حب اللغة العربية وأن نبذل فيها غاية جهدنا حتى تصير هذه اللغة عملا متواصل وشغلا
جيد. سبحان الله.